هالمرة اللبن الصحي مختلف بالعراق. الوكالة العالمية نازجيل داخله بمفهوم فد شي صحي والاطفال كلش راح يحبوه. فتح عندكم بالناصرية بعد ما فتحوا فرع. اليوم احنا بالناصريه الحبيبة وهذا الفرع الثالث وكالة نازجيل العالميه، 1500 فرع. نازجيل صارت بالناصريه واخيرا. هذا اللبن اليوغرت راح تقدرون تجربوه بالناصريه. بروبايوتيك، مضادات اكسده، صحي. اليوم الفيديو من داخل فرع الناصريه، وانتظرونا فيديو جديد من فرع جديد. حج ابو تيم دي يجرب وكالة نازجيل. الله يحفظك ويسلمك، والحمد لله الطعم رهيب. طبعا دا زين. اشوفك مسوي تشكيله حلوه. تشكيله حلوه. تعرف لها يعني. طبعا. طيبه. شباب بالناصريه جربوا نازجيل. كلش عاشتكم. اليوم راح نجرب كل منتجات هاي البنية اللطيفة نازجيل. وين؟ بالناصريه. هذا الكرز، طبعا هذا الحجم الصغير، كميته حلوه، نكهات وطعم ما مجربيها سابقا، تعالوا جربوها. انتم جاي تتخيلون شنو مكتوب هنا؟ الناصريه. الله، لحظة صمت. ناصريه الشمس مالتها عموديه تموع الراس، بس راسكم هاي السنة راح يبرد. ليش؟ لان عندكم نازجيل. هذا الافوكادو السموذي حياة ثانية. ما شاء الله، بالناصرية من أول يوم الإقبال رهيب كان، وأكيد عندهم صالة، لا تنسون تزوروهم بالناصرية يم مجمع تينا مقابل أصباغ جوتن بالسايدين.